هي ولا المحاشي؟ هلا هي يبرق، انا اكثر شيء بستعملها لليبرق، لسلق اللحم. لا والله عندي البراد انا فل كمان. شو عم يحكوا دول؟ على اليمين انا كله. علي جبت لك شغله دللك. شيء ما بيشبه شيء على طريق. يلا انه ما في داعي نفتح نحن الشيء. والله منيح انا وانت والعافي عجبك؟ انا وياك بنحب بطننا. ايوه يلا فتحوا حبيباتي، فتحوا لكم، فتحوا. هلا شوفي الطاولة اكثر شغله بكره اشيل منها هدول. هدول معلم كثير ثقال. انا كثير يعني هن على قد ما شكلهم حلو قد ما حابة اني انا الغيهم. ايه هن حلوين. بس افتح حبيبي افتح لك. لو خليتيهم عادي ما بيأثر. نور بس طاولة كبيرة لأن هي الطاولة كبيرة بس ريتشو بيحب يشيل عبسيس، ما بده شيء يزعجه ابدا. يا عيني النور. خلينا نستلم نحن المقبلات، هن يستلموا وين عم تكب؟ وين عم وين عم بقلب الكيس، بقلب الكيس، بقلب الكيس حبيبي. طلع عمك يلا كمشتك. السلطات والحبشكلات. هات لك. شو رايك تظبطي لهم تعملي لهم اعاده تهيئة؟ لا لا السلطة تبعته كثير طيبة. ايه okay كثير طيبة السلطة. بنجيب السلطة شو بدنا نحطها بجد؟ ايه بس هلا دوقي تبعيتي. ايه حمض وهيك اكيد، بس لا دوقي هي هلا. ادخل لكم نور سمعني هي بس في دسم، في دسم. اكلت لك هم الكرسي ولا بس ما انكب؟ لا لا عادي سريع التنظيف لا تخاف، اعطيني عنك حسام. قلت لك هم الكرسي والله. والله تعال دلل نفسك معي. هلا زواجنا موسوسين بسببنا من كثر ما بنع على التنظيف. اليوم يا عيني على الريس. جايب لي طنجرة. ايوه شو بتكون؟ شو هو؟ بايدي والله الصفايات عادي، انا كنت بالصالون. ان شاء الله. بعثوا لي قالوا لي نور هذا عصام ما عاد الاولاد على الصفايه بدون ما يغسلوا. هي المقبلات، هدول المقبلات مخابرات. يلا حبيباتي يلا نفتح هدول. فتحي نور، فتحي لقلك. خليني نجيب لكم صحون. 100 صحة وهنا. نجيب مشاريب جنب الاكل كمان، نجيب الصحون. اهدام حبيبي ما اجيب لبين ما اجيب الصحون. والله كثير مبسوطة بالقعدة وهيك. عشان ما تقولوا لنا شو عم تغطي، قاعدين عم نتسلى، عم نتحادث كذا اشياء. بس تعرفوا لازم اول طبخه بالطنجرة اليبرة، طنجرة اليبرة، طنجرة الجاب. والله لما كنا عندها، يا الله نور شو خجلتني، عم اقول لك ما عم تفرجيني المطبخ كيف هي مرتبته وكذا وهيك. قام شفت طنجرة الطلط اللي عندها، قلت لها يا الله منين جايبتيها، من اي موقع، بدي اطلب انه شفتها منيحة. قالت لي والله بتجنن وما بستغني عنها وكثير مرتبه وراح يعني لليبره للحمه وهيك. قلت لها والله انا عم دور عندي عادي، ما عندي على الكهرباء، وبدي انه حجم اكبر. قالت لي هي رح تعجبك كثير. والله بالفعل اخذت صورتها عندي بالتليفون، بدي اطلبها من الموقع. وحلاوة الجبن وهي الحركات، فانا بدي اكل حلاوة الجبن. قام شو بيقولوا لي؟ لك طولي بالك انه جايبين عشاء، انه مشان ما انه تشبعي وتبطلي تاكلي منيح. قلت لهم انتم ما بتعرفوا انا لما باكل حلو بجوع اصلا. هي بدها تاكل حلاوة الجبن. إيه انا بجوع. قلت لها لا وقفوا، انه خليها بعد العشاء. طلبت انا بس ما عاد فيني شو بدي الا واقفة افكر بشيء، انه قصده لبعد العشاء. انا اذا اكلت حلو بجوع، بجوع والله العظيم. انا اذا باكل حلو ما بقعد، قلت لها اذا هيك ما بقعد باكل. انا العكس، انا بدي شاي يا جماعة، انا ما فيني بدون الشاي الاخضر. هلا والله بدي شاي اخضر. بالنعناع عندك ولا بالزنجبيل؟ عندك بالزنجبيل؟ خليني اشوف اذا في، بس هدول اي سنة ما بعرف. لا بتمزحي، ما بعرف من اي سنة عندي. ما بصير شيء الشاي. لا كان مظروف. لا هاتي شو عندك؟ هاتي نبحبش، انا بحب البحبش. هاتي هذا نعناع. ايه عادي بالنعناع، المهم شاي اخضر. اسمعي في هذا مو شاي اخضر. لا خلص نور بلا فضايح عم اقول لك. هذا شو هذا؟ شو هي ينسون؟ ما بعرف، هدول جوزي جايبهم، شو فكرة انا جايبهم؟ كمون، شاي بالاعشاب هذا كمون، على فكرة هذا اذا بطنك عم يوجعك منيح. ما في شيء. اذا عم اقول ما عم بقول مليسه، قصدي اذا وجعت بطنك. مليسه؟ لا ما بدي مليسه. بدي شاي اخضر. خدي هي هي زنجبيل وليمون. لك هذا نعناع. خلص لحد هدول الاثنين، نعناع وزنجبيل وليمون. زنجبيل وليمون. لا بدنا شاي اخضر بالنعناع. مليسه، كمون، شو هذا كمان؟ شو هو؟ شو هي؟ قهوة عربية بنكهة الهيل. والله؟ في حبشتكلات هون حلوين. هي يا مكان. يلا. نعمل مزيج، بنحط نعناع وبنحط زنجبيل وليمون مع بعض. لهالدرجة بتحبي الشاي الأخضر والزنجبيل؟ سلم يا عيني على المشويات. لك والله حبيب القلب والله. وسهلا فيك. لك الله يسعده والله، الله يسعده. اي هذا على الخفيف الي وإلك. كنا قاعدين هون عاملين القعدة، هلا متعشى. هاي من عنا من الحارة، هاي من عنا من الحارة. طيبة هي المحمره. يا سلام سلم. نسيت اطلب من عنده كبه نيه، كبته طيبة كمان. لا هيك حرام عليك انت، كبه نيه. لا كبه نيه والله طيبة، كبه نيه. حرام عليك. انا الكبه النية لحقتني في كل مكان. بتعرفوا انه عصام بحب الكبه النية بالزيت الزيتون؟ ايه طيبة بزيت زيت الزيتون طيبة. شو بدك قصدك بدون هبره؟ كبه نيه، ايه بدون هبره عصام. بدون هبره قصدك. بدون برغل برغل. هبره وزيت زيتون. هلا هي بالهبره طيبة. لا عصام. بس نور بتسويها بالبرغل. ايوه كمان معلم كثير كثير طيبة. ما في بتعملها حد نار الله وكيلكم، حد نار. الحلب كله. وين نقعد انا وياك؟ وين نقعد هون؟ بياكلوا حر. يلا ها نقعد. هلا انا صراحة كنت بحب بسم الله، كنت بحب الكبه النية هذيك. شوفوا كلياتهم واقفين. يلا يا جماعة الخير. ما فيها هبره. انا يلا يا جماعة الخير. النص كيلو الهبره بحط له يلا نص كيلو الكبه بحط له كيلو هبره. يا سلام سلم. انا والله ناخذ صوره كلنا مع بعض. لك دخيل قلبك يعني. الصورة على قد المحبة. ايوه هي هيك. عرفتوا كيف بدنا نطلع هلا؟ كيف بدي صور؟ يلا ها خلينا ناخذ صورة ريتشو. يا جماعة هلا بدنا نبلش انا وريتشو. يلا يا سلام، اجوا جماعة هن عم يقبلوا بالحمص، عم يقبلوا جماعة اللحم قاعدين عم يقبلوا حالهم بالحمص وما بعرف شو. نحن هون بنقبل. شوفوا للأمانة دوقني وحدة ريتشو خرافية اقسم بالله. هي الرياش كثير كثير طيبة طرية وشلون بدي اقول لكم؟ حطها هيك بالحمص. شايفين؟ انه مو ناشفة. من جماعة الحمص هدول ما بيصير يشدوا عليهم كثير على المنقل. شو طيبة طرية. عصام عصام تعال دلل نفسك معي. وينه عصام؟ علم هون في شيء. يا عيني على الريش، يا عيني يا عيني على الريش. جايب لي طنجرة ضغط، كيف بدكم يعني شو بتكون؟ شو هو؟ بايدي والله بايدي. عادي انا كنت بالصالون. ان شاء الله ريته الف صح. نور هذا عصام ما عند الاولاد على الصفايه. هاي المقبلات، هدول مقبلات جايب لي حمص وبتبت. طعم رهيب والله. بتبلش هون وبتنهي هون. يلا حبيباتي يلا. تفضلوا يلا. حرام عليك خليتني بلش. الاولاد على الصفايه. هاي المقبلات، هدول مقبلات جايب لي حمص وبتبت. طعم رهيب والله. بتبلش هون وبتنهي هون. يلا حبيباتي يلا. تفضلوا يلا. حرام عليك خليتني بلش. كفي كفي معلم. ان شاء الله ان شاء الله ريته الف صحة وهنا. okay خلونا نحن على فكرة خلتنا نانوش نحن نهتم بالوضع انه جماعة الكروش فعم نفتح الاكياس. بس ما نفتحهم كلهم عبري واحد واحد. هلا شوفي المقبلات اذا ما فتحتيهم كلهم انا ما بزعل، اهم شيء هدول نفتحهم كلهم نحن. ننزل باللحوم. انا بحب الحمص، انا من جماعة الحمص. وين راحت نانوش؟ وين راحت؟ اين انت يا عزيزتي؟ عصير عصير. حبي ريتشو وين المحارم؟ هلا بجيب لك اياهم. والله ما بعرف، كل يوم بحطوهم بمكان الاولاد مش هي عم يوقع التليفون. okay شيء من قريبه. كلمتي بيقول لك كون جايب مناسب، بيقول لك يعني شيء من قريبه، عرفت شو؟ يعني على القد. أربعة أصلاً، أربع أشخاص. هلا بركة بركة بركة. الواحد قد ما هيك كل شوي بيجوع. عمل انا ويتو عن 10. بعدين انا هلا بفتح النفس معلم، شو بدك؟ يا ميت اهلا وسهلا فيكم. الله يسلمك. وين راحت نانوش؟ راحت تجيب عصير. عصير مع اللحوم؟ شلون يعني؟ قالت لي حجيب من المشروبات. ننوش؟ عصير، عصير مع اللحوم؟ لا شو عصير؟ اسف انا، خليه خليه، انا اسف يا جماعة، انا كنت فاتحين عند عصام وعم باكل ونسيتكم. بغيبوبه. انا جدا بعتذر. ريتشو بغيبوبه كان. انا من شاف احباب، قصدي من شاف احبابه نسي اصحابه. يا رب يا ربي. هلا بدي خليه ياكل 3 كيلو هدول. بدك بدي اشوفك هلا بدك تاكلهم كلهم. انا بدي لقمة لريتشو. ها يلا افتح. يا حبيبي شوفي هذا كثر العمل شو الغنج والدلال، بس يكون من هاي الكباب الرجال في شيء. ايوه عم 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 يطبخوا بعض. سمي عم بالله يطبخوا يا بعض. نحن اذا هو ما بعرف. روح يا عيني، روح داعي لك، داعي لك. عم يقول لي روح وماسكها. بتروح بنصها ما شاء الله عليه، راح بكلها. انت ما توقعت مو؟ انصدمت. انصدم. فكرني بس على الكاميرا عم باكل. خذ هي معلقه بالريقك، بالريقك معلقتين. انا شعاري يلا بالريقك. انا شو مغبشه هي شبع. انا شعاري وقت اللحمة ما في رحمه. هذا شعاري معروف. ما في رحمه. بيعرفوا كلهم. بس والله ليك دسم الكباب ها؟ طيب مدهن بده يكون لازم. بدكم مع حمص ولا؟ ان شاء الله الف صحة. على قلبك. عم قلهم قلهم. ما انا عم رد. ان شاء الله ريتو الف صحة على قلبكم كلكم. كلكم كلكم. ما انا عم رد يعني عم له ان شاء الله على قلبك. خجلته نور عم يقول لهم. عادي بتصير. ما هن ما راح يقولوا لك على قلبك. اي والله بيقولوا لي حرام. ولا انتم ما بتقولوا له على قلبك؟ انا في بيني وبينه خبز وملح وما خبز ولحوم وخواريف ومعلم ماني مخلي. لا, لا كل شيء بيطير وبيمشي على الارض بيني وبينهم. هيك وماسك بالايدين. يا سلام. خلصت. اهم شيء حاطط لكم موسيقى. ايه relaxation. عن جد هيك بتخلي الواحد ياكل اكثر. لا هي كانت طفت ال TV. طب والله شغلي انا بحب دائما هيك حطينا relax عم حط راحة نفسية. relaxation. انا دائما بحطها بالبيت. انا وزعت لك كمان. يا عيني شو هذا يا عيني شو؟ الف صحة على قلوبكم وعلى قلبكم وعلى قلبنا وعلى قلب الكل. تعيش وتجيب. وانا اسف لاني جوعتكم بالليل. تسلم يا رب. انا اسف لاني جوعتكم بالليل، بس توقيتنا اختلف، اليوم ما اكلنا. ما اكلت بصل؟ فكرة ريتشو ما والبصل نسيانه. لك بصل مشوي طيب. نسيانه. كل نسيانه. هاي البصل بتاكلها بكل هي بندورة طماطم. عم بيضحك علي بني، انت بتاكلي البصل والبندوره المشوي اكثر من اللحمة. طماطم معلم. بس انا بحب مشوي البيت. لا والله بس هدول طيبين. شو هو نوشة؟ شلون الشقف طرايا؟ انه انا باكل البصل المشوي البندوره اكثر من اللحمة. الشقف نحن نشوف هي التكه. لا انا بحب البصل المشوي. ايه وانا كمان. بس بحب الابيض. طرايا. يعني قصدك مو الاحمر. مو الاحمر. والله غير شكل، الله يعطيهم العافية. وصل وصل هالمرة انا مو الاولاد. يعني لك يا ابو الريم. ها تبع سندريلا. ايه بس بتعرفي كل غرض من مكان، وهدول كان على اساس تحت بحمام الضيوف، بعدين ما اذا تبعتي حمام الضيوف الوان ثانية فما حسيت حلو، فلبق هون كثير طلعوا حلوين. ايه هاد وحمام مريم اكثر حمامين. هدول الاثنين نفس الموضوع، نفس انت حمام الاولاد ما شفتي كمان، بس رف واحد. ايه فهمت عليك. لما بيكونوا رفين والله بيضيعوا. هون ضل بعد في ترتيبات انه نعرب الالوان. هلا إيه نعتمد على بنت شوي شوي. حتى نور والله ما عرفتي بموضوع البنات انه تغيري وتجيبي وتحطي من اي ناحية؟ يعني من كل شيء. لا ترتيب والكذا. بالعكس انا بحس البنات كثير في عندك خيارات. انا الصبيان خياراتهم اقل دائما. لك مو لك قصدي البنات المساعدات. البنات انا عم اقول لك من اي ناحية. قصدك انه انت انا اجتني السكتة. العاملة انت قصدك. ايه ايه انه لا والله انا العاملة اللي عندي صار لها زمان، عندي صار تقريبا 7 شهور. إيه انت زمان، انا اللي كان انا زمان عندي إيه إيه. راحت بوقت. وعلى فكرة انا اللي جبتهم كلهم تنتين. سبحان الله التوفيق. بس تنتين. انا اثنين توفقت عن جد فيهم منيح. يعني وحده بس ضلت عندي سنتين واكثر كمان، وهي هلا صار لها عندي 7 شهور. عرفت لما الواحد مثلا بيرتاح لحدا، انا عن جد ما بحب اغير، يعني الا اذا مثلا هي بدها تروح او بدها تسافر او الى اخره. فكرت نور على البنات انه الصبيان، انا فكرت عم تساليها. ايه هدول بتعرفي اهم شغله شيء بالبيت والمساعد هو الاسانسير. هلا هون طلعوا شيء. ايه هلا هون مثلا رتبت الاغراض، ما بدي العربة لما بدك تشوفيها. تعالي ننزل. قالت نور نطفي الاضويه وننزل، اقتصاديين نحن. شوفي حتى التكييف بنطفيه مشان ما يقول لي ليش تاركه.